السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم غادي تشوفوا هذا الفيديو. اليوم فيديو تاع المشتريات، مازال ما عرفتش شنو كاين فيه حيت جوج مرات اللي تقديت. غادي نحلها معكم. قبل ما نحل معكم هذا الشيء البنات، بغيت نقول لكم شكرا بزاف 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 على الدعم ديالكم، شكرا بزاف. غادي نحط لكم فين وصلنا، شكرا بزاف. يعني واحد النتيجة راه الحمد لله والشكر لله، حتى بفضل الله سبحانه وتعالى ومن بعد الله سبحانه وتعالى بفضلكم، شكرا بزاف. يعني والله الا هاد السيمانة مصدومة وباغا نصور لكم فيديوهات، المشكلة عندي غير في التليفون، باغا نصور لكم، باغا غير نشكركم، يعني واخا ما ندير حتى شي حاجة غير نشكركم، ولكن التليفون عندي عامر، مازال مدحسه معاه تنخوي. كاين شي فيديوهات ما بغيتش نخرجهم التليفون، هذاك الشيء علاش ما بغيتش نخوي كلشي دقه واحدة، غير نخويه ان شاء الله. وغنزيد ان شاء الله فيديوهات، نحاول ما امكن نحط كل نهار فيديو. المهم شكرا بزاف بزاف، الله يجازيكم بخير، الله يوفقكم لداكشي اللي تتمناو ان شاء الله واللي فيها خير لكم ان شاء الله. باش ما نكثرش عليكم نبداو الفيديو تاعنا. بسم الله، توكلت على الله. الجديد صراحة هادو غير شفتهم وتقديت كاع داكشي اللي كاين، ما خليت حتى حاجة. بسم الله. ما كنتش نتسحب غيكونوا بحال هكا. المهم ما عليناش، هادو كلهم des ensembles. كاينه اللي فيها الساعة وفيها الطوانق والسلسله والخاتم. الصراحة هادشي تيحمق والله الا عجبوني. ما بقيتش عاقلة انا كاع شنو تقديت، ما بقيتش عاقلة حتى الساعة واعرة. ايوا ان شاء الله الله يرزقنا ويرزق جميع المسلمين يا ربي. هادو باذن الله غنديرهم ب 15 اورو، ولكن راني غادي نصايبهم بلاتي، غنصايب معكم وحده في la boîte، ما نديروش surprise، نحطو كلشي، نحطو كلشي، نصايبو غير وحده كيف ما انا شفتها، باش من بعد نقدر نصورهم، نقدر نبيعهم بلا ما نصورهم، ناخذ غير تصاور من البلاصة اللي من ال site اللي تنتقدى منه. البنات راه واخا عيقت عليكم، راه غادي نحط لكم la chaîne ديال القناة الاخرى، القناة الثانية هي راه مازال ما مفعلاش، وانا حبست فيها من شحال هادي، حبست حيتاش تنشوف بانه بحال تنضيع، ماشي تنضيع الوقت، ولكن تنشوف بانه تندير واحد المجهود اللي ما بغيتش نبقى ندير في الفيديو، ما بغيتش نعطي اليوتيوب يعني اكثر من المجهود اللي خاصني نعطيه، ما كايناش نتيجة كبيرة، ولكن الحمد لله بان ليا دابا بلا كاينه نتيجة الحمد لله في هذه القناة هذه، الحمد لله بفضل العائلة، بفضل الصحابات القدام تاع اللي كانوا معايا في اليوتيوب من شحال هذه، تنقول لهم شكرا بزاف بزاف، الله يكثر خيركم. فيوزا شكرا بزاف بزاف على التعليقات، شكرا على الدعم، واخا يكون غير دعم معنوي، غير يفرحوا لك انك رجعتي لليوتيوب، راه الله يجعل البركة والله يخلف. شكرا بزاف بزاف بزاف، الله يوفقكم. اي وحده الا كانت تتمنى شي حاجة الله يوفقها يا ربي. ها نتوما طوينكات ربي، واش هادشي ماشي واعر البنات؟ دخلوا لهذا الشيء والله الا راه حسن. الصراحة انا راه اليوتيوب هاد 3 سنين اللي كان اليوتيوب ما خدامش ليا، راه هنا فين كنت غارقة، راه ما كنتش جالسة، انا راه ما تنجلسش، انا ما عزيزش عليا نبقى جالسة وما تندير حتى شي حاجة في حياتي. ضروري خاصني ندير شي حاجة، واخا غير نتعلم شي حاجة، واخا غير نتعلم، المهم راسي عامر بشي حاجة، ما خاصوش يبقى خاوي. والله الا هاد الشيء لا زوين، وتتحسي بواحد فاش تبيعي شي حاجة وتيمشي شي واحد من عندك فرحان، تتحسي بالادرينالين طالع ولا شنو سميتو، ما عرفت شنو سميتو. ها نتوما البنات، ها هي la boîte. ما بغيتش نطول عليكم بزاف بزاف الفيديو، نكثر عليكم الهضرة. la boîte الاولى، اللهم بارك، ما شاء الله اللهم بارك، والله يفرح كل وحده. شكرا بزاف على، واخا نبقى نقول لكم شكرا حتى للدار، الحمد لله والشكر لله. شكرا بزاف على الدعم تاعكم. وهذا l'ensemble الثاني. الصراحة كلهم زوينين، اختاريت وعرفت شنو اختاريت. هادو خلاص ان شاء الله client هم كاين. والله البنات غندير لكم قناه وحده اخرى، والله ماشي على الفلوس، حيت الرزاق هو الله. اصلا دابا انا عندي جوج قنوات ومازال حتى شي وحده ما تناخذ منها شي حاجه، غير باش تستافدوا نتوما. الا بقيتو ما تعولوش غير على اليوتيوب، اليوتيوب هو باب ديال الرزق صغيور ماشي كبير. هذه البنات هي شحال واعره، فيها بزاف، فيها الخاتم اللي بان لي صغيور بزاف، فيها تقريبا جوج ديال الطوانق، وفيها جوج ديال الخواتم، وفيها هادو ما عرفتش واش ديال الشعر والسلسله والساعه. من بعد ان شاء الله نركب معاكم هادشي باش ما نطولش عليكم الفيديو. الاثمنه البنات غنقولهم لكم في القناة حيت تنسترزق منهم، ما بغيتش كلشي يعرف بشحال تنشري، حيت ومنين تنشري الا كلشي عرف بشحال تنشري ومنين تنشري راه صافي سالينا الخدمه. ها هي l'ensemble الثالث. هاد الشيء تيبغيوه الناس بزاف البنات، اللي بغات تخدم دير في هاد الشيء راه مقبول، تيبغيوه الناس بالاخص. دابا هادو بال box تاعهم راه ان شاء الله غيمشي ان شاء الله. شوفوا هذا راني عاود خديت منه السيمانة اللي فاتت، وريتكم واحد بحاله، انا عاود خديت منه، وليني زوينين تيحمق. مازال ما حطيتوش كاع في البيع، لا الاول لا الثاني لا الثالث. هذا هو الثالث، الاول خرج ليا مبقش شوية، وهذا هو الثالث. الثاني خرج مزيان والثالث حتى هو مزيان، مازال الخير. راه قلت لكم داكشي اللي لقيت من هادشي هزيته، داكشي اللي نقدر نهز هزيته. هذه تتشبه لوحده اخرى، فيها طوانق، السلسلة، الخاتم وال bracelet. كاينين اللي فيهم ال bracelet، كاين اللي ما فيهمش ال bracelet. وحده كاين فيها زيد فيها دوك تاع الشعر، وفيها الخاتم جوج مرات وطوانق جوج طوانق. ها هو الثاني. نقدر ندير لكم فيديو لا التليفون يسمح ليا ندير لكم فيديو اخر نركب معكم هذا الشيء، تخدموا معايا حتى نتوما وتشوفوا معايا. l'ensemble الثالث، بسم الله. اش من الثالث؟ السادس. هذا حتى هو زوين، فيه خويتم، ولكن دوك الخويتمات صغيورين ما عرفتش علاش. فيه خاتم، سلسلة، وواحد جوج ثلاثة ديال الطوانق والساعه. مرحبا البنات، اللي بغات تشري شي حاجة مرحبا. اللي جات عندي من القناة والله تنتصايب معاها في الثمن، اللي جات عندي من la chaîne ندير ليها ثمن ما يخطرش في البال. نقول لكم الثمن باش نبيعهم هادو البنات 15 الاورو، غنبيعهم ب 15 الاورو ان شاء الله. طوينكات، سنيسله، gourmette، bracelet تاع اليد والساعه. واللي بغى شي حاجة مرحبا، مازال الخير مازال الخير. بسم الله توكلنا على الله، ما شاء الله ولا قوة الا بالله. البنات هاد الكلمة هذه كنت شفتها وتنديرها والحمد لله صدقات ليا مزيان. الا شتي شي حاجة، اي حاجة في راسك عجباتك في راسك، اولا مثلا شي حاجة نجحتي فيها، شي حاجة عجباتك في راسك، شي حاجة عجباتك في ولادك، شي حاجة ديالتك عجباتك، باش ما تضربش راسك بالعين قول ما شاء الله ولا قوة الا بالله، راه كاينه في القران. المهم ها هي الساعة، ساعة، ال gourmette والطوانق والسلسله. هاد الشيء نديروه في فيديو اخر ونركبوه ان شاء الله. دابا راه وصلت ل9 دقائق وهاد الشيء باغا نزرب، زعما ما بغاش نعطلكم. بسم الله توكلنا على الله، ما شاء الله ولا قوة الا بالله. ها هي الثالثه، اش من ثالثة؟ راه 10 ولا ما نعرف. المهم الساعه، الخاتم، طوانق، السلسلة وهذا ال bracelet. بركة في هذا الفيديو حيت راه كثرتو، راه ما تنبغيش نكثر عليكم وما باغاش نضيع لكم وقتكم. البنات اللي بغات تفرج فيه وغير تشوف السلعة. تفرج. صراحة ما تنبغيش نضيع لكم وقتكم، ما بغيتكمش تضيعوا وقتكم، ديروا شي حاجة في حياتكم، ما تجلسوش. الصراحة الوقت غالي، الوقت هو الفلوس، الوقت اغلى من الفلوس، الوقت والصحة اغلى من الفلوس. يعني الوقت ديالكم حاولوا تستغلوه احسن استغلال. حتى الفيديو، هذا الفيديو ديالي الا كان عاجبكم سرعوه وشوفوا، لانه درت فيه غير السلعة، سرعوه وشوفوا وديروا شي حاجة في حياتكم. الله يسر لكم الامور والله يجازيكم بخير على الدعم ديالكم. شكرا بزاف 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 بزاف، واخا نبقى نشكر فيكم حتى الغدا ما كاينش محسن. الله يجازيكم بالخير، الله يجازيكم خير الجزاء. والحمد لله والشكر لله في الاول وفي الاخر. ونخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.